بون بالنسبه لافيش بيداغوجي، اول حاجه كديري ليدونتيفيكاسيون. هاد ليدونتيفيكاسيون شو كيكون فيها الموديول، سميت الموديول بحال مثلا في تخون كوما كيعرفه بلي عندنا 4 ديال لي موديول. الاولاني هو جينيراليتي سور دي سيستيم انفورماتيك، ياك لو سون الاولاني هاد جينيراليتي سور دي سيستيم انفورماتيك كينقسم لربعه ديال لي شابيتر. الشابيتر الاول هو ديفينيسيون اي فوكابولير دو باز. النوع ديال الحصه بعد المرات كنقراو كور و تي دي يعني ترافو ديريجي، تنديروا لي زيكزارسيس. بعد مرات كنديروا كور تي بي، ياك يعني فاش تكون تي بي بوحديتها كتكتبي تي بي يعني النوع د السيونس نيفو ترون كومان توت لي فيليير، ياك دوري شحال هاد الحصه شحال فيها ساعتين. لي بريغوكي هما المكتسبات السابقه، بويسك هذا اول درس، اول شابيتر في اول مجزوءه، يعني ما غادي يكون عندهم حتى لي بريغوكي، ما يكون عندهم والو. الهدف كتكتبي عاوتاني الهدف من هذا الدرس هذا اللي هو لوبجيكتيف دو لوسون. بحال مثلا هنايا غادي تعلم سميتو هو ديفينيسيون اي فوكابولير دو باز. دونك غادي هنا شنو غادي يعرفوا؟ ديفينيسيون د لا نوسيون انفورماتيك، غادي يعرفوا شنو هي انفورماتيك، لا شنو هي لانفورماسيون، شنو هي تريتمون، شنو هي اوتوماتيك، شنو هو سيستيم انفورماتيك. ما عرفتش هذه اختي غنقلتها هذه كونيتر لي كونستيتيون دو باز دان سيستيم انفورماتيك. شنو المهم كتحطي لي زاكتيفيتي بريباراتوار، يعني لي زاكتيفيتي اللي غادي يعاونوك باش توصلي لهاد الدرس هذا. هذه غير نقلتها هاد ايد امبلويي، ولكن اكتيفيتي بريباراتوار بور ميتر اون ايفيدونس لا نوسيون دو لانفورماتيك. المهم دي زاكتيفيتي باش تقربيهم، هما يجبدوا لك لا ديفينيسيون ديال لانفورماتيك، لانفورماسيون، تريتمون. هنايا في الديرولمون يعني كتسالي دابا هادشي كامل. ليدونتيفيكاسيون قلنا كيكون فيها هادشي، بريغوكي زعما المكتسبات السابقه. الاهداف من الدرس راه كيكون هاد الاهداف كيكونوا في المقرر ديالهم. كتكون اكتيفيتي بريباراتوار حتى هما كيكونوا في المقرر. المهم من غندخل هاد المجال ما كاين غير النقله. في الديرولمون يعني كيفاش غدوز هاد الحصه، كنقول ليه انا في 15 دقيقه الاولانيه لونسي لاكتيفيتي بريباراتوار، غنوريهم التصاور داكشي اللي غادي نوريهم، وغادي نقول لهم يلا عطيوني لانفورماتيك شنو كتعني، وغادي نوطيو وغادي يكتبوا لا نوسيون انفورماتيك او طابلو اللي هي اش انفورماتيك ايتيغال انفورماسيون بلس اوتوماتيك. هادي ميمكنش هما يجيبوها، يعني انت كتعطيها ليهم انت. هو زعما هنا اكتيفيتي دو بروفيسور، هنا اكتيفيتي دي زيليف. شنو كيدير ليليف في هاد اللحظه؟ comprendre le problème posé, réfléchir à la solution de l'activité, noter la définition. ملي كتلقاو la définition كي نوتيها. lancer la première activité préparatoire de la بلاتي ندير لك الكور ديال هذا اللي نهضر لك عليه باش تفهمي. واخا هذاك غادي يطول بزاف، الفيديو غادي يطول بزاف. كور 1 بون فوالا كنلونسي ليهم هذا، تنقول لهم شنو غادي نقراو تتعرفيهم بلا شنو غادي يقراو. هنايا لاكتيفيتي الاولى هي لونسيناها، كنوريهم مثلا هذا، تنقول لهم شنو تيمثل لكم هذا وهذا وهذا وهذا. كيقول لك التصويره كذا كذا، كنقول لهم اي هادشي شنو كيعطيوك. كنخليهم هما يقول لك كيعطيونا انفورماسيون، تنقول لهم مزيان انفورماسيون مناش كتكون. كيقول لك كتبقي معاهم حتى كيقول لك هما كيقول لك معطيات يعني دوني. يلا تنجي معاهم هادي، تنقول لهم قراو لي هادي، كيقراو لي هادي 60. كنقول لهم راه معلومه يعني كتفيدنا بشي حاجه، ربما هي الجواب ديال واحد السؤال. بونجور راها معلومه كتبين لنا بلي حنا راه في الصباح ومازال النهار عندنا طويل. الا جيت قلت لك جي شنو كتعني، راه ماشي انفورماسيون يعني واش فادتك بشي حاجه. كيقول لك ما فادتنيش. دونك كتقول ليه المعلومه اذا هي مجموعه من المعطيات، واش هاد المعطيات خاص غير تخربيقه. كيقولوا لي لا خصو يكون عندهم معنى. صافي انت كتخرجي معاهم بلي المعلومه راه عندها هي مجموعه من المعطيات لهم معنى. فوالا هي هنا كاتبه كومونتير. l'information est un ensemble de données ayant un sens. صافي كتبقاي هنايا تجي ديري اشنو غادي عاوتاني. هنا هي اللي قلت لك. اما هاد لانفورماتيك كتقولها لي في الاول حيت هما ما عندهمش، ما كيكونش عندهم فكره هاد لانفورماتيك شنو هي. صافي كتقولي هاد لاكتيفيتي شحال كديري د الوقت، هاد لاكتيفيتي كديري الوقت. المهم خاصك تكملي ساعتين 120 دقيقه.
في تكنيك دانيماسيون يعني لي تكنيك تقنيه التنشيط اللي استعملتي كاستيون ريبونس، انت كتبقاي تسولي وهما هذا موين ديداكتيك يعني الموين اللي استعملتي باش يعاونوك باش توصلي هذا الدرس هذا. كتذكري طابلو هو السبوره، لورديناتور وفيديو بروجيكتور داتا شو. كتقولي الا كنتي استعملتي ورقه مطبوع فرقتيه مطبوع كتقولي مطبوع، كتقولي دوكيومون اكسيتيرا. فيريفيكاسيون دو لاتان دو نو زوبجي يعني كيفاش بلي راكي فيريفيتي واش فهموا هذا الكور هذا. l'évaluation porte sur la définition des notions acquises des exercices QCM. المهم انا استعملت هادو في الاخر درت لهم QCM. هنايا نوريك هاهما باش نعرف بلي راه فهموا هادشي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الا عندك شي سؤال سولي.